اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده ان شاء الله هشرح معاكم طريقه تحديد قياس الطواقي، او ازاي نقدر نحدد المقاس المناسب لاي طاقيه او اي سكاب لاي فئه عمريه، سواء للاطفال او للكبار، رجالي او حريمي، مفيش مشكله. دلوقتي قدامنا طريقتين. احنا الطريقه الاولانيه اللي هي الطريقه المباشره، ان انا بكون بعمل الايس كاب او الطاقيه دي لشخص يكون قدامي مباشره، وهقدر اقيس عليه المقاس المناسب بتاعه. ازاي اقدر احدد المقاس لو الشخص قدامي مباشره؟ انا دلوقتي طبعا بستخدم المتر بتاعي او المقاس بتاعي، وبيكون الشخص اللي قدامي طبعا ايا كان اللي وليكن، طبعا انا اسفه طبعا ان انا بشبه على الدميه او العروسه، بس هي الحاجه المتوفره قدامي دلوقتي وليكن العروسه دي هي الطفل اللي قدامي اللي انا هحدد عليه طريقه الايس كاب. انا بجيب طبعا قدامي دلوقتي الطفل اهو، دي راسه، بيكون ده من الخلف كده، بيكون دي اسفل منطقه في الراس، ومن قدام بمر بالمتر بتاعي على اعلى منطقه في الجبهه هنا اللي هي فوق الحواجب على طول. بجيب المتر بتاعي بلفه بالشكل دوت. طبعا زي ما اتفقنا من الخلف بكون في اسفل منطقه عند الراس بالشكل دوت، ومن الامام باجي من اعلى منطقه فوق الجبهه بالشكل دوت. بلف المتر بتاعي، بحط صباعي عند الزيرو زي ما احنا شايفين، وبجيب المتر بتاعي وبحطه. الرقم لازم الرقم اللي هوصل عنده يكون فوق الزيرو مباشرة بالشكل دوت اهو. انا حطاه فوق الزيرو، وليكن مقاس الايس كاب او الطاقية اللي هعملها للعروسة دي هيكون عندي دوران الراس بتاعي، الدايرة دي الدوران بتاعي 40 سنتي بالشكل دوت. انا وصلت لدوران الراس. عايزه احدد القطر اللي هشتغل عليه طبعا الطاقيه بتاعتي او الايس كاب بتاعي. عايزين نعرف دلوقتي، اقرب بس الورق شويه، قطر الدايره ازاي اطلعه. قطر بيساوي قطر الدائره بيساوي دوران الرأس اللي احنا طلعناه دلوقتي اللي هو 40 سنتي. هنطرح منه 3 سنتي. بنطرحهم ليه 3 سنتي دول؟ بنطرحهم لان طبعا احنا عارفين ان شغل الكروشيه او التريكو بوجه عام بيمط الصوف، الاصواف او اللقطان بتمط معايا، فبالتالي انا مش عايزه الايس كاب او الطاقيه بتاعتي تكون مترهله وواسعه بشكل مش لطيف، فبطرح ال3 سنتي دول لان هم مع الاستخدام طبعا او استعمال الطاقيه بتوسع معايا، وال3 سنتي دول بيتعوضوا. يبقى هجيب دوران الراس نطرح منه 3 سنتي، يبقى ال40 ناقص 3 يبقى معايا 37 سنتي. هنقسمهم على 3، وطبعا العلامة القسمة 3 و14 من 100. وده قانون طبعا في الرياضيات، ان احنا عشان نحسب قطر الدايرة بنجيب الدوران ناقص 3 على 3 و14 في المية. هنجيب ال37 طبعا، نجيب الكالكوليتر بتاعنا يكون بشكل اوضح. انا دلوقتي معايا 40 سنتي، 40 سنتي، هنطرح منهم 3 سنتي هيبقى 37، هنقسمهم على 3 و14 من 100 هيديني الرقم دوت اللي هو 11 وعلامة 7-8. انا طبعا مش هاخد كل الارقام اللي جنب منه زي ما احنا شايفين، مش هاخد كل الارقام دي، انا هكتفي بس باول رقمين بعد العلامه. اول رقمين بعد العلامه طبعا المهم الرقم الاولاني دوت 7 والرقم اللي بعديه 8. طالما الرقم اللي بعديه بيعدي النص او فوق ال5 يبقى هنزود الرقم دوت 1. يعني انا عندي دلوقتي اللي هي 11.7، يعني 11.8، والرقم ده نفسه لو قربته على الرقم اللي بعده هيبقى 12 سنتي. يعني احنا دلوقتي ممكن نقول احنا المقاس بتاعنا بتاع قطر الدايرة اللي احنا محتاجينه 11.8. ده المقاس اللي انا محتاجة احدد عليه قطر الدايرة بتاعتي. ده انا كده قدرت اوصل لقطر الدايرة. انا بشتغل طبعا دايرة، وطبعا انا شرحت معاكم ازاي نشتغل الدايرة ونوسعها ونكبرها في فيديو من الفيديوهات.
دلوقتي انا اشتغلت دايرة مكونة من 12 عمود بلفة، وعملت تزايد في الراوند التاني، وعملت كمان تزايد في الراوند التاني في كل الغرز. طبعا زي ما احنا عارفين ان التكنيك اللي احنا بنتبعه علشان نزود في الدايرة، ان اول سطر بنعمل تزايد فيه كل الغرز الموجودة قدامنا، والسطر اللي بعده بنعمل التزايد في الغرزة رقم 2، والسطر اللي بعده في الغرزة رقم 3، وهكذا في كل سطر بنزود طبعا الرقم اللي بنعمل فيه التزايد. انا كنت دلوقتي اشتغلت وصلت التزايد للسطر اللي كان على الغرزة عندي التزايد فيه الغرزة رقم 2. مفروض ان انا اقيس دلوقتي. احنا عرفنا دلوقتي ان احنا محتاجين قطر الدايرة اللي هنشتغله للطاقية بتاعة العروسة، محتاجين 11.8. هقيس دلوقتي الدايرة بتاعتي اللي انا عاملاها. الدايرة بتاعتي اللي انا عاملاها دلوقتي 10 سنتي، وانا محتاجة 11.8. يعني المفروض ان انا هزود تاني في الدايرة اللي انا شغلاها دي بالشكل دوت. طبعا انا هرتفع، بس قبل ما ارتفع انا عايزه اقول لكم معلومه مهمه كمان حلوه جدا. احنا دلوقتي عايزين نعرف ايه عدد الغرز اللي بتزيد معانا، او عدد المرات اللي بتزيد معانا في الغرز الموجوده. دلوقتي انا بدات ب 12 غرزه، لما انا هاجي ازود السطر اللي بعده عدد الزياده بيكون هم عدد الغرز اللي انا بدات بيها او عملت بيها البدايه بتاعت الدايره. يعني انا بدات ب 12 غرزه، لما اجي ازود في السطر اللي بعده بزود طبعا في كل الغرز. فانا عندي 12 غرزه، بشتغل طبعا ال 12 بشكل طبيعي وبزود على كل واحده فيهم واحده، يعني زودت 12 غرزه كمان. يعني العدد اللي ببدا بيه هو العدد اللي بيزيد معايا في كل راوند. في السطر دوت انا زودت على كل الغرز، لو عدينا هنلاقي ان انا زياده معايا 12 غرزه. السطر اللي بعده انا التزايد بتاعي كان في الغرزه رقم 2، بردك لو عدينا ان انا بشتغل 12 غرزه بشكل طبيعي و12 غرزه بزود عليهم، يبقى معايا كمان 12 غرزه زياده على السطر ده، وهكذا. ان كل العدد اللي ببداه في البدايه خالص هو نفس العدد اللي بيزيد معايا في كل راوند. يعني انا لو بدات الدايره بتاعتي ب6 غرز، وليكن مثلا 6 غرز، في السطر اللي بعده هبدا اعمل تزايد في كل الغرز. لو عدينا بردك هنلاقي الزياده معايا. احنا عملنا دلوقتي 6 وزودنا كمان تزايد في كل الغرز، يعني معايا 12، يعني اللي زاد معايا 6 غرز، يعني نفس العدد اللي بدأت بيه. السطر اللي بعده طبعا هبدأ اعمل تزايد في الغرزة رقم 2، يعني هيكون معايا 18 غرزة حشو. يعني من 12 ل 18 سوري طبعا انا حددت اسم الغرزة، بس احنا مش شغالين بنوع معين من الغرز. يعني من 12 ل 18 اللي زاد معايا 6. عشان كده بقول لكم دايما ناخد بالنا ان عشان نقدر نحدد ايه عدد الغرز اللي زادت معايا، هي نفس الغرز اللي انا ببدأ بيها الدايرة بتاعتي. دلوقتي انا طبعا المفروض ان انا بشتغل سطر كمان علشان اوصل للمقاس بتاعي. هكمل السطر دوت وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده بعد ما خلصت التزايد بتاعي في السطر او الراوند دوت. وانا قلت لكم ان احنا بنفضل نزود طبعا في الدايره بتاعتي او القرص بتاعي، بعمل تزايد لغايه ما اوصل للمقاس اللي انا محتاجاه طبعا للطاقيه. انا التزايد بتاعي هنا في الراوند دوت كان في الغرزه رقم 3. وطبعا عايزين بردك نلفت الانتباه ان انا لو بشتغل بخيط سميك زي دوت بتكون الابره بتاعتي مثلا سميكه زيه بالظبط او تناسبه. فلما بحب اعمل القرص او الطاقيه بتاعتي ممكن مع اقل عدد من الاسطر بوصل للمقاس اللي انا عايزاه. لكن انا لو هشتغل مثلا بخيط مش سميك قوي، اللي مثلا يكون رفيع زي دوت مثلا، وبشتغل بإبرة طبعا رفيعة زيه، فبالتالي ان انا بشتغل عدد اكتر من الاسطر. فناخد بالنا طبعا ونلاحظ استخدام الابرة معانا. ومش شرط على فكرة الابرة اللي انا بستخدمها تستخدموا نفس المقاس بتاعها، بالعكس اي مقاس موجود عندكم، بس تكونوا بتشتغلوا بالخيط اللي يناسب الابرة اللي موجودة معاكم. دلوقتي انا كنت محتاجة 11.8 وليكن نقول 12 سنتي. نقول مثلا ان احنا محتاجين 12 سنتي للقرص بتاعي. انا هقيس القرص بتاعي دلوقتي اهو. القرص بتاعي دلوقتي طلع 13 سنتي. انا كنت محتاجة 12 سنتي، ودلوقتي بعد ما عملت التزايد بتاعي انا معايا 13 سنتي. يبقى في المرحلة دي انا طبعا معايا سنتي زيادة، بس دوت مش هيفرق معايا في الشغل طبعا، هيختفي او هيتدارى. فبالتالي هو دوت التزايد اللي انا هقف عنده وهبدأ اشتغل الطاقية بتاعتي بشكل طبيعي بدون تزايد تاني خلاص. يبقى انا دلوقتي عرفت ازاي اقدر احدد قطر الدايرة اللي هبدأ اشتغل عليه.
وحاجة مهمة جدا يا جماعة، لما اجي اقيس قطر الدايرة، طبعا احنا قلنا ان احنا محتاجين 12 ودلوقتي 13، لازم المتر بتاعي يعدي من منتصف الدايرة. لازم يكون المتر بتاعي يعدي من منتصف الدايرة، يعني ما ينفعش مثلا انا اجي اقيس من المنطقة دي او اجي اقيس من المنطقة دي، لا، لازم اجي من منتصف الدايرة بالظبط وابدأ اقيس القطر بتاعي. يبقى دلوقتي احنا عرفنا الطريقة المباشرة، ان انا لو بحدد قطر الدايرة او عايز اعمل طاقية لشخص قدامي بشكل مباشر، انا بقول قطر الدايرة بيساوي دوران الراس زي ما اتفقنا ناقص 3 سنتي، بعد كده نقسمه على 3.14 هيديني طبعا القطر زي ما طلع لنا هنا. ببدأ اقيسه على الدايرة اللي انا بعملها او القرص اللي انا بعمله، وبعد كده ببدأ اشتغل، طبعا بعمل تزايد لغاية ما اوصل للرقم اللي انا محتاجاه. وبعد كده لما بوصل للرقم اللي انا محتاجاه، وزي ما انتوا شفتوا لو زاد سنتي او نقص مثلا سنتي مش هيفرق كتير معانا، ومش هنزود او هننقص، هنشتغل بالشكل دوت بدون تزايد او تناقص تاني. بكمل الايس كاب او الطاقية بتاعتي. دلوقتي انا لو ما عنديش الشخص اللي هعمل الطاقية قدامي بشكل مباشر، هعمل ايه؟ انا دلوقتي عندي جدول، الجدول دوت فيه كل المقاسات الخاصة بالاشخاص من سن يوم طبعا لغاية ما نوصل للمرأة او الرجل البالغ. دلوقتي عندنا زي ما احنا شايفين المحيط بيساوي قطر الدايرة في 3.14%. يعني انا لو دلوقتي معايا اهو الارقام اللي هي متحددة للمقاسات. عندي السن ومحيط الراس وطول الطاقية او الايس كاب وقطر الدائرة. احنا عندنا هنا الجدول دوت موضح لي او محدد لي هو من نفسه من غير ما انا اقيس على شخص مباشر قدامي، محدد لي قطر الدايرة. طالما انا عندي قطر الدايرة وعارفة طبعا الرقم 3.14، هقدر احدد المحيط اللي هي ايه بتاع الطاقية اللي احنا محتاجين. دلوقتي انا عندي السن من 0 او من يوم لسن 3 شهور، بس يكون بشكل اوضح قدامكم. من 0 او من يوم لسن 3 شهور محيط الراس عندي المفروض اللي انا بقيسه او دوران الراس عندي بيبدأ طبعا الطفل اللي عنده يوم بيبدأ من 33 سنتي لغاية ال3 شهور، لو عنده 3 شهور بيكون 36 سنتي. الطول بتاع الايس كاب اللي يكون المفروض ان احنا نحددهوله بيكون من 12 ل 15 سنتي. قطر الدايرة طبعا زي ما احنا شايفين بيكون من 11 ل 11 ونص. وطبعا المقاسات اللي احنا قدامنا دي عشان نحددها لازم بردك، لو مش هشتغل بالطريقة اللي فاتت اللي احنا شرحناها وهشتغل بالطريقة دي، هشيل من كل المقاسات اللي قدامي دي 2 سنتي على الاقل. يعني مثلا الطفل اللي هو عنده يوم هيبدأ محيط الراس بتاعه من 33 سنتي، نشيل ال3 او نشيل 2 سنتي علشان خاطر لما يجي يلبس الايس كاب ما يكونش واسع قوي عليه ويكون المقاس مناسب. والطفل اللي عنده 3 شهور بردك هنشيل منه 2 او 3 سنتي زي ما اتفقنا، ندي حساب، نعمل حساب الوسع او المط بتاع شغل الكروشيه. الطول طبعا ما فيهوش اختلاف، احنا عندنا طبعا اتفقنا الفئة العمرية دي من يوم ل3 شهور عندنا من 12 سنتي ل 15 سنتي. يعني الطفل اللي عنده يوم ارتفاع او طول الطاقية بتاعته 12 سنتي، والطفل اللي عنده 3 شهور بيكون الطاقية بتاعته ارتفاع 15 سنتي. دلوقتي احنا طبعا بالنسبة للقانون اللي فات احنا كنا بنقول محيط الدايرة بيساوي قطر الدايرة في محيط الدوران قطر الدائرة، طبعا هنخرج ده بره، بنقول قطر الدايرة بيساوي الدوران او المحيط في ناقص 3 على 3.14. دلوقتي انا كل المعلومات دي موجودة عندي في الجدول بتاعي، يبقى انا اقدر احددها بطريقة اسهل وطريقة اوضح. ان انا بجيب قطر الدائرة عندي 11 ونص او 11 ونص وبضربه في 3.14 هيديني المحيط بتاع الراس اللي احنا محتاجينه. يبقى هجيب مثلا عندي قطر الدايرة دوت اهو بقيسه، انا عاملة دايرة زي ما اتفقنا، بجيب الدايرة بتاعتي وباجي من عند المنتصف بقيس بالشكل دوت. انا عندي هنا اتفقنا 13 سنتي، بجيب ال 13 سنتي 13 سنتي في 3.14 ادتني 40 و82
من 100. يعني نقول ادتنا 40 سنتي. يعني هي ما بين المقاس اللي عندنا دوت هيكون ما بين السن، ما بين سن 3 ل6 شهور. يعني احنا قلنا عندنا دلوقتي السن اللي هو 3 ل6 شهور بيبدأ محيط الراس بيكون من 36 سنتي ل 43 سنتي. يعني الطفل اللي عنده 3 شهور بيكون 36 سنتي، والطفل اللي عنده 6 شهور بيكون 43 سنتي. المقاس اللي معانا مقاس 40، يعني في فئة عمرية ما بين ال3 و6 شهور، يعني ممكن يكون 4 أو 5 شهور ايا كان، المهم ان هو ما بين الفئة العمرية دي. يعني دلوقتي عندنا 40، وطبعا لما بنشيل الاتنين يعني هي الفئة العمرية اللي هنعمل لها المقاس الموجود عندي هنا في القطر دوت هنشتغله لسن من 3 ل6 شهور. يبقى بجيب القطر الموجود عندي اللي هو بقيسه على الدايرة، بضربه في 3 و14 بيديني المحيط او الدوران بتاع الراس اللي احنا محتاجينه. دلوقتي عندي الفئة العمرية من 6 شهور ل 12 شهر، المقاس بتاعها بيكون المحيط الراس من 43 ل 48 سنتي، طول الايس كاب بيكون من 18 ل 19 سنتي، قطر الدائرة اللي احنا بنشتغل عليه دايما وهو ده اهم حاجة عندي بيكون 14 او 15 سنتي. بالنسبة لسن 12 شهر ل3 سنوات بيكون عندي محيط الراس 48 سنتي ل 50 سنتي، وطول الايس كاب 20، والقطر بتاع الدائرة بتاعي بيكون من 15 الى 16 سنتي. السن من 3 ل 10 سنوات بيكون عندي محيط الراس من 50 ل 51، واتفقنا طبعا ان ال50 دي بتخص السن الاصغر، وال51 دي اعلى طبعا سن موجود عندي في الفئة العمرية دي. الطول بيكون 22 سنتي، قطر الدائرة بيكون من 16 ل 16 ونص سنتي. من 10 ل 17 سنة بيكون محيط الدائرة الرأس بتاعي 53 سنتي ل 56 سنتي. الطول بيكون 25 سنتي الارتفاع بتاع الايس كاب. قطر الدائرة بتاعي من 16 ونص الى 18. بالنسبة للمرأة البالغة طبعا المرأة اللي هي الكبيرة بيكون محيط الراس بتاعي من 55 سنتي ل 57. طول الايس كاب بيكون 27 سنتي. قطر الدائرة بتاعي بيكون 17 ونص ل 18 ونص سنتي. الرجل البالغ بيكون محيط الراس بتاعه بيكون 58 الى 61، وطول الايس كاب بيكون 27 سنتي، وقطر الدائرة علشان ابدأ الايس كاب بتاعه من 18 ونص ل 19 ونص. يبقى احنا هنا دلوقتي شرحنا قلنا المقاسات، وطبعا المقاسات هكتبها لكم في صندوق الوصف اسفل الفيديو. لكن طبعا احنا شرحنا دلوقتي المقاسات اللي احنا ممكن نشتغل عليها لو مش شخص بطريقة مباشرة او غير مباشرة. لو الشخص مش موجود قدامي هستخدم الجدول دوت زي ما احنا شايفين في كل المقاسات وفي كل الفئات العمرية اللي ممكن نشتغل عليها، وازاي نقدر نحدد المحيط اللي احنا محتاجينه طبعا نشتغل عليه، ازاي نقدر نحدد المحيط، وازاي نقدر نحدد قطر الدائرة نفسه لو ما عنديش الشخص مش موجود قدامي وبشكل غير مباشر هعمل ايس كاب لاي فئة عمرية. فرضا حد قال لي ان عايز مثلا ايس كاب او طاقية لطفل عنده 3 شهور، هو الطفل مش قدامي، يبقى هنتبع الطريقة الاولانية اللي احنا عملنا فيها طريقة اللي هي دوران الراس. ازاي نقدر نحدد قطر الدايرة؟ احنا اتفقنا ان قطر الدايرة بيساوي دوران الراس ناقص 3 سنتي على 3 و14 من 100 بيديني القطر اللي انا هشتغل عليه مباشرة. ولو مش هشتغل بالطريقة دي وهشتغل بطريقة الجدول، احنا اتفقنا ان المحيط بتاعنا اللي هو دوت طبعا اللي بيكون موجود ومتعارف عندي لو انا هشتغل بطريقة مباشرة، ده انا عارفاه اساسا. المفروض ان انا بقيس الدوران حوالين الراس وبحدد بيساوي قطر الدائرة، ودوت ما بيكونش معلوم عندي يعني مش عارفاه، في 3 و14 من 100، وبعد كده بطرح منهم 2 سنتي او 3 سنتي. لكن طبعا انا بفضل الطريقة الاولانية اللي هي دي، لان الطريقة دي بصراحة بتكون هي الطريقة المباشرة اللي بتحدد لي الايس كاب او الطاقية اللي انا هقدر اشتغلها بشكل مباشر. يعني انا مثلا لما هاجي هشتغل بالقانون ده افضل لي. لو هقيس على الشخص نفسه هقيس الدوران الراس وهطرح من الدوران 3 سنتي، وبعد كده هقسمه على 3 و14 هيديني القطر، مقاس القطر بتاعي
لكن زي ما اتفقنا لو ما عنديش الشخص مباشرة هشتغل خلاص بقى بالجدول اللي هو متعارف عليه، فيه القياسات اللي هي متحددة عالميا بكل الأعمار وكل المقاسات. دي كانت النهاردة درسي النهاردة او شرح الدرس بتاعي النهاردة. اتمنى ان هو يكون مفيد ويكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.